السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه طبيعيه سهله بزاف، غادي تعجب الصغار والكبار. غادي نصوبوا مربى التين بمقادير بسيطه ومتوفرين في كل بيت. هاد الوصفه كتجي اقتصاديه ومغذيه بلا مواد حافظه. تابعوا معايا خطوات خطوه بخطوه باش ينجح معكم من اول تجربه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 70 غرام ديال السكر، وتقدروا تنقصوا الكميه ديال السكر على حسب الحلاوه اللي بغيتو، وعصير حامضه، ربع حامضه ماشي حامضه كاملها، و300 غرام ديال الكرموس او التين. اول حاجه كنديروه هو كنغسلوا الكرموس ديالنا مزيان وكنقطعوه قطع صغيره. من بعد كنضيفوا عليه السكر وكنخليوه كيرتاح تقريبا 15 دقيقه، نص ساعه حتى كيطلق العصير ديالو. غادي نضيفوا عليه حتى العصير ديال الحامض. من بعد كنحط الخليط فوق نار هادئه وكنخليه كيطيب مع التحريك حتى كيختار وكيولي قوامه ثقيل شويه. هنايا من بعد ما وجد انايا طحنته بالطحانه، كطحنوه قبل ما يبرد، وتقدروا تخليوه عادي بلا ما يتطحن. وها هو مربى الكرموس واجد بطريقه سهله وبمذاق لذيذ. جربوه وشاركوني رايكم، وما تنساوش تدعموني باشتراك والاعجاب بالفيديو.